مشاكل عندي كأنها ضماد محروق، لازم ألكم حتى منحلها. الله. عرفت حجم الفراغ اللي عشته من قام، اللي يقل حكاية رد عليه مثلها. الله. شفت ظهورنا بقد الحياطين، ومو واحد اثنين، الناس كلها، الناس اللي غيرت شكله وتأذيت لحد اليوم جاي اذكر شكلها. الله. واكثر وقت بي حسيت ملشوم، هاي الليلة والليلة اللي قبلها. اكتشفت اقوى انكسار يمر على الانسان من يقلب الصورة ويرجع لها. الله. ما اعرف شنو صار وياي، فوضى وخوف ووجوه اشثقلها. الله الله. المخدة جوا راس انسان مشلول، انا علي ضغط هسه مثلها. الله الله. وين تطيح؟ فكر يا الله تطيح. ايه. وتصدمني النتيجة اللي اوصل لها. الله. حبر قبله واطيحا فوق الاوراق وفوق هدومهم ما حد قبلها. يا سلام. وبكيت هواية حتى بزحمة الناس، عزيزة دموعي بس مجبورة هلها. الله الله. وكنت لو دمعة من تطيح بالبير قبل ما توصل الماء ينزل لها. الله. بعد ماشي لدي لو حتى غرقان. يا سلام. انذلت روحي بس اللي يمتذلها. الله. أنا لفيت جرح شلون ما كان، حجاب الأم اللي تضيع طفلها. الله الله الله. مشكلتي اقترب، ما أدري بالنار تشلب دائما بالأقرب لها.